السلام عليكم الزبناء ديالنا، مرحبا بكم. كيف نتوما؟ مزيانين؟ كلشي بخير؟ مجموعة ال clients ديالي كيسقسيوني على هاد الجليبه هذه المريحة اللي هي د الحرير باللوينات، خفيفة ومزيونه، حضوريه، والقميص ديال ال drap de soie او لا كريب كادي، والحرير الممتاز، الحرير الممتاز اللي خاص ديال الجليلبات، ماشي ديك الخفيف ديال القنادر. هذا جا مزيون وثقيل وجا طايح. الجلابه ديال المناسبه، جلابه الحضور، جلابه الصواب، خفيفة ومريحه ومزيونه، وفيها مجموعة الالوان والزواقات. جبنا هاد الكمية هذه محدودة وفيها اللوينات مزيونين وفيها الزواقات ديالها وفيها الشكيلات ديالها. مرحبا بكم الزبناء ديالنا، ونهار كبير هذه ان شاء الله. ولا بغيتو تزيدوا تشوفوا اللوينات والشكيلات والزواقات ان شاء الله غنخليوها لكم ان شاء الله في الخاص، ونجاوبكم ان شاء الله على الاسئلة ديالكم وعلى التعليقات ديالكم، واي طلب مرحبا بكم. والثمن فيها جد مناسب وتجربه مريحه ومزيونه. شكرا الزبناء ديالنا، والله لا يخطيكم. مرحبا بكم ونهار كبير هذا. شوف تبارك الله على الزاز، شوف جلابه غزاله ومريحه، والله يحفظكم والسلام عليكم.